السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم. طفل تونسي صغير يحب الجزائريين. شنو علاش؟ فما وحدين قالوا يحبوا تونس، فما وحدين قالوا يحبوا ليبيا، الجزائر. تصور فيا. لا لا، علاش يحبوني؟ الجزائر فما وحدين يحبونا، فما وحدين يحبوا ليبيا. علاش تبكي؟ أه؟ ما نسمعش فيك. نقول لهم يحبوك. أه؟ اش قلت بشي؟ قالوا يحبوني. قالوا يحبوك. قالوا يحبوك الجزائر. لا، كانوا يحبوني. كانوا يحبوك. حتى تو مازالوا يحبوك. ما تبكيش ولدي، يحبوك راهم. اسكت، هاي اسكت. هاي انت تحبها؟ أه؟ والله ما نحب الجزائر.